الشخص ده حرفيا انت عايش بسببه لحد النهارده. في سنة 1983 في الفترة دي كان في حرب بين أمريكا والاتحاد السوفيتي اللي كان اسمها الحرب الباردة، وفي قاعدة عسكرية سوفيتية كان الكل مراقب الشاشات، ومرة واحدة انذار نووي انضرب هز كل اللي كانوا موجودين. أمريكا أطلقت 5 صواريخ نووية، الشاشات كلها بتعرض كلمة واحدة والقانون واضح: أول ما يجيلك الإنذار ده تبلغ القيادة وتضغط زرار واحد بس، وهجوم نووي مضاد هيشتعل والعالم كله هيتحول لرماد في ظرف دقايق. الكل منتظر القرار وكل ثانية بتقرب من النهاية، ولكن الضابط ستانيسلاف بيتروف كان قاعد يبص في الشاشة، قلبه بيدق بسرعة وبيقول لنفسه في حاجة مش طبيعية. ما هو أصل أمريكا مش هتبدأ حرب نووية ب5 صواريخ. الطبيعي لما بيحصل حرب نووية انت بتضرب خصمك بقوة لدرجة ان هو ما يعرفش يرد. وفي لحظة صمت وقلق شديد خد أخطر قرار في حياته، بل قد يكون أخطر قرار في تاريخ البشرية. فقرر ان هو يتجاهل الإنذار، والنتيجة ان هو كان حدسه صح. حرفيا ما كانش فيه اي انذار، الاشارات كانت مجرد انعكاس الشمس على السحاب. يعني قرار واحد بس كان بيفرق اننا نكون عايشين النهاردة او تنتهي الحضارة بالكامل. بس السؤال اللي بيطاردني، لو كان هو اختار العكس كان زماننا موجودين هنا دلوقتي؟